ستوب. شكرا يا سيدي، شكرا. عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك. الله يبارك فيك، الله ينصرك ويعزيز علينا بزاف. حنا محامين بيك الملك ديالنا. سلام بزاف وخلى لك الماء العائله الملكيه كلها. Have your very much, yeah? Yeah, I leave them alone. Yes, of course. I know what you mean. Yeah.